السلام عليكم متتبعي الكرام. اليوم غادي نبدا ان شاء الله هذا الفيديو الثاني عندنا لا بارتي 1 غادي ندويو على لو كوميرسون. La qualité, l'acquisition de la qualité de commerçant permet de bénéficier des règles adaptées aux besoins des affaires. باش تكون عندك هذيك الصفة ديال التاجر، هاد الصفة ديال التاجر كتخليك تستافد من واحد المجموعة ديال القوانين اللي هي مديورة الحاجة ديال الأعمال كنحتاجوها في الميدان ديال الأعمال وديال التجارة. Toutefois, le législateur مشرع a exigé la réunion d'un certain nombre de conditions. مشرع لازم يكونوا مجموعين واحد المجموعة ديال الشروط pour s'approprier la qualité de commerçant باش تناسب مع الصفة ديال التاجر. دو ميم أيضا هذا المشرع باش يحمي les personnes qui voudraient exercer des activités commerciales، باش يحمي الناس اللي بغاو يزاولوا واحد الأنشطة تجارية، mais aussi pour assainir la vie des affaires، وأيضا باش يخلي هذاك لو موند دي زافير والميدان ديال الأعمال يكون نقي ونظيف. apposer des conditions pour l'exercice du commerce، حط لنا واحد الشروط باش نزاولوا التجارة. par ailleurs les commerçants sont soumis à certaines obligations، وأيضا les commerçants كيخضعوا لواحد المجموعة ديال القوانين اللي خصهم الواجبات اللي خصهم يديروهم. لو ستاتيو دو كوميرسون، لاكيزيسيون دو ستاتيو دو كوميرسون، هاد الصفة ديال التاجر اكزيج كتلزم علينا دو رومبلير دي كونديسيون كي تيان على لا بيرسون دو كوميرسون اللي كتوشي لينا الشخصية ديال هذاك التاجر، اي دوطر تونو ا لاكتيفيتي كوميرسيال اللي كيتعلقوا بهذاك النشاط التجاري بحد ذاته. لي كونديسيون تونو ا لا بيرسون اللي خاصهم يكونوا في لا بيرسون. اول حاجه لا كاباسيتي كوميرسيال، خصو تكون عنده ديك القدره باش يمارس التجاره. كاينين لي كونديسيون تونو ا لا بيرسون اللي خاص يكون لا بيرسون تكون فيه هذوك الشروط. اول حاجه عندنا لا كاباسيتي كوميرسيال، القدره باش تمارس التجاره. المشرع المغربي في القانون مدونة الأسرة فيكسا لينا لاج ديال الإنسان كيكون بالغ راشد دو لا ماجوريتي ا 18 ans، 18 عام خصها تكون عندك. سوبوندون il existe des dérogations à ce principe، كاينين بعض الانتقادات ديال هذا المبدأ هذا. لو مينور، الإنسان اللي مازال ما بالغش il peut se trouver en état de bénéficier d'une telle capacité، يقدر يستافد من هاد القدرة باش يمارس التجارة في واحد كاينين تحت واحد الظروف، سوا بار ليفي دون اوتوريزاسيون سبيسيال كتكون عنده واحد الرخصة خاصة، سوا بار سولوي دون ديكلاراسيون انتيسيبي دو لا ماجوريتي، واحد الترشيد كيتسمى الترشيد. l'une ou l'autre doit être inscrite au registre de commerce، يا إما هاد الرخصة الخاصة ولا هاد الترشيد خصو تكون مكتوبة في الريجستر دو كوميرس، خصو يكون معلوم بها هداك الريجستر دو كوميرس. لي ماجور انكابابل اللي هما عندهم 18 ans ولكن ما يقدروش، علاش؟ ils sont assimilés aux mineurs non émancipés، حتى هما تابعين لهذوك لي مينور اللي غير مازال ما محرينش. ce sont les malades mentaux، الناس اللي عندهم امراض عقليه، ou faible d'esprit ولا السفيه، qui font l'objet d'une mesure de tutelle، يا اما الوصايه représentation، واحد كيكون وصي عليهم وكيمثلهم، ou de curatelle assistance ولا الحراسه، شي واحد كيقدم ليهم الدعم. أيضا عندنا l'étranger، un étranger ayant atteint 20 ans révolus est considéré majeur، واحد الإنسان اللي هو أجنبي ماشي مغربي خاصو يكون عنده 20 عام باش
يتعتبر ماجور بالغ pour exercer le commerce au Maroc باش يمارس التجارة في المغرب. Même si sa loi nationale prévoit un âge de majorité supérieur à celui prévu par le code de commerce. واخا يكون في البلد ديالو هو الأصلي عندهم لاج دو ماجوريتي مثلا هو 22 ans ووصل ل 20 طون بغا يدير التجارة في المغرب يمكن ليه يديرها. لا فام ماريي حتى هي يمكن ليها دير التجارة، كان شحال هادي خصها الأوتوريزاسيون ديال الزوج ديالها، ولكن حاليا لا فام ماريي peut exercer le commerce sans autorisation de son mari. Toute convention contraire est réputée nulle. أي ميثاق ولا شي حاجة كتقول ضد ديال هادشي راه كتعتبر لاغية. عندنا من بعد باراغراف 2 les conditions visant à sauvegarder l'intérêt général كاين لا déchéance et l'incompatibilité. هاد لا déchéance و l'incompatibilité أول حاجة عندنا لا déchéance اللي هي المصادرة، ملي كتقوم المحكمة بالمصادرة ديال واحد الشخص. L'article 750 du code de commerce affirme que la déchéance commerciale emporte interdiction. هاد لا déchéance المصادرة التجارية كتانتردي على أي شخص باش يديريجي ولا يسير ولا يادمينستري ولا يراقب ديريكتومون ولا انديريكتومون بطريقة مباشرة أو غير مباشرة toute entreprise commerciale أي شركة تجارية أو artisanale et toute société commerciale أو أي شركة تجارية. Quand le tribunal prononce la déchéance commerciale مني المحكمة كتحكم بهاد la déchéance commerciale il doit en fixer la durée qui ne peut être inférieure à 5 ans. لا ديوري ديالها ما يمكنش تكون قل من 5 سنين. L'incompatibilité هي التعارض. اش كتعني؟ Il est interdit à certaines personnes d'exercer le commerce en raison de leur profession ou de leur fonction. كاين واحد الاشخاص ممنوع عليهم يمارسوا التجارة. علاش؟ بسبب العمل ديالهم ولا المهنة ديالهم. Ainsi il est interdit aux fonctionnaires الموظفين ممنوع عليهم يديروا التجارة. les notaires الموثقين المحامين les architectes d'exercer le commerce ممنوع عليهم يمارسوا التجارة. le non-respect de ces restrictions entraîne des sanctions pénales. إلا ما احترمتيش هاد لي restrictions كيكونوا واحد العقوبات اللي هي جنائية et disciplinaire وتأديبية. mais les actes de commerce accomplis demeure valable. ولكن داكشي اللي دار des actes de commerce كيبقاو valable، يعني عندهم داك الصفة ديال داخلين في لو كود دو كوميرس. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الباراغراف اللي دوينا عليها اليوم. كنتمنى لكم التوفيق. الا كان عندكم شي سؤال ديروه لي لتحت في لي كومونتير. الا عجبكم الفيديو وريوه الاصدقاء ديالكم باش هما يستافدوا. تابوناو في لاشين و جو سوي ديسپونيبل توجور بور فو. السلام عليكم، الله يوفقكم.